ثبت عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وعدد معي لإتمام العشرة: أكرم بطلحة والزبير وسعدهم وسعيدهم وبعابد الرحمن وأبي عبيدة ذي الديانة والتقى، وامدح جماعة بيعة الرضوان. قل خير قول في صحابة أحمد، وامدح جميع الآل والنسوان. حجزوا مقاعدهم في الجنة فهنيئا لهم، يعيشون في الدنيا عبورا منطقة ترانزيت ثم يعبرون إلى الجنة. هنيئا لكم، طوبى لكم وحسن مآب. خديجة رضي الله عنها في الجنة، جاءتها البشارة من السماء ببرقية عاجلة على لسان جبريل عليه السلام: يا محمد أقرئ خديجة من الله ومني السلام، وبشرها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب. فاطمة في الجنة، يقول لها النبي صلى الله عليه وسلم: أما ترضين أن تكوني سيدة نساء أهل الجنة؟ آل ياسر في الجنة، يمر بهم النبي عليه الصلاة والسلام فيضمد جراحاتهم بكلمات هي البلسم الشافي: صبرا آل ياسر، صبرا آل ياسر، إن موعدكم الجنة فليتك تحلو. والحياة مريرة وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. بلال في الجنة، يقول له النبي عليه الصلاة والسلام: بما سبقتني إلى الجنة يا بلال؟ وعكاشة في الجنة رضي الله عنه وأرضاه، لأنه التقفها سريعا في حديث 70: